اللهم صل على محمد. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر غاسق اذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد اذا. قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور محمود، ما الناس. اشتريت لك بيت؟ ما اشتريت لك بيت؟ لا، حرام، منين اللي البيت ببغداد؟ لازم كريستيانو اذا اجى هنا يداين من جورجينا. طب من شغل ال coffee سنة زمان تشتري لك. يابا، شو يبيع بال coffee؟ حبوب؟ منين اجيب انا؟ ما تقول لي ورا عمال وايجار وبالك عنه، تدري ايجار 70 ورقة لا لا؟ 70 ورقة يعني ايش قد؟ 10 ملايين ونص. اي، يعني مو قليل بيت. ما ال4 ايام ما النراجيل بس. يابا، انت تشلبت يا معاذ بالنراجيل، خاطر الله، ليش معمر بيها؟ ابو جنة لا تضل، ابو جنة ايش قلنا؟ ابو جنة مرة من المرات. لا. ترى احكي ها. دنزل دنزل. إيه. دنزل. لا، اذا تنزل احكي، حتى لو تنزل احكي. يا شباب، تعبنا عليك يا اخي. لا تحسدني ولا تتدخل بكل اموري، قول محمود خط احمر، طلعني. محمود خط احمر. عظيم، عظيم. محمود كاتب الجوع والفقر والضيم، محمود كل شيء ما عنده. فقر، انا فقر، انا فقر. إيه.